السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج ہم پانچواں کلمہ استغفار یاد کریں گے. پنجم کلمہ استغفار. استغفر اللہ ربی من کل ذنب اذنبته عمدا او خطعا سرا او علانية واتوب الیہ من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت الله الغيوب وستار الغيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.